بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. اللهم إني تبرأت من حولي إلى حولك، ومن ضعفي إلى قوتك، ومن عزمي إلى عزمك، ومن عجزي إلى قدرتك، ومن فقري إلى غناك، ومن انكساري إلى عزتك، ومن ضيق اختياري إلى براح إرادتك. أخواتي، طبعا أنا عم بشرح مخارج الحروف، وإن شاء الله يا رب تكونوا عم تستفيدوا من هاي الفيديوهات اللي هي عم تكون حاوية أو ملمة بكل ما يخص هذا الحرف اللي أنا عم بتدرب عليه. طبعا اليوم بدي أتحدث عن مخرج حافتي اللسان اللي هو مخرج الضاد. مخرج الضاد، يا ريت تكونوا مركزين معي كتير بهذا الفيديو. طبعا كتير في أخوات بيعانوا من حرف الضاد. بداية بدي أحكي لكم الخطوات اللي نحن نمشي عليها حتى يكون تدريبنا صحيح. أنا يعني ما يكون تدريبي عم يروح على الفاضي، اتدرب وأنا يكون تدريبي عم يروح على الفاضي. لا، خطوات بمشي عليها حتى إن شاء الله تعالى أكون عم بمشي بالطريق الصحيح وبالآلية الصحيحة يلي بتخص هذا الحرف. طبعا دائما وأبدا الاستعانة بالله عز وجل والتوكل عليه، تجديد النية، التبرؤ إلى الله عز وجل. طبعا الأدعية اللي أنا دائما بدعيها بداية كل أول فيديو، تمام؟ طبعا ما ننسى تجديد النية اللي هي كتير مهمة، الدعاء، الصلاة على النبي، الاستغفار، الصدقة، كفالة يتيم. دائما هاي الشغلات أنا بنويها على نية ربنا يفتح علي ويكرمني بالقراءة الصحيحة المتقنة. طبعا الخطوة الثانية إني أنا بعمل حركات للفك. طبعا قال ابن الجزري: وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. يعني هي رياضة للفك، رياضة للفك. يعني أنا قبل ما بلش تدريب حاول بعمل هي الحركات حتى أنا يعني يصير فكي لين شوي، تمام؟ يعني مثلا حركة للسان باليمين ومن اليسار، مثلا حركة للفك السفلي حتى يصير عندي إحكام للكسر وللياء. طبعا هاي الحركات كلها بتفيدني، ما نستهين، تمام؟ طبعا والحركة اللي أنا دائما بقولكم عليها هي 3 بواحد أو 4 بواحد، إني أنا افتح فك حلقي من الداخل. أول شيء أنا لساني بصير يتعود إنه يصير دفع، يصير اللسان بوضع الراحة. ثانيا بتخلص من الإمالة. ثالثا بيفتح الفك من الحلقة عفوا من الداخل. رابعا هلا بتخلص من الغنة. كيف؟ هلا وقت يكون الحرف لساني مرتفع والحلق من الداخل مسكر، فالحرف بيلاقي طريق مفتوح غير هذا الطريق اللي هو طريق الخيشوم، فبينطلق مباشرة إلى الخيشوم، يصير عندي خيشمة وغنة بالحروف وبالحركات. دائما بنحكي إن الفتحة والضمة والكسرة هن مخرج. حاولوا استوعبوها. الفتحة بنت الألف، الضمة بنت الواو، الكسرة بنت الياء، تمام؟ اللهم صل على سيدنا محمد. الخطوة الثالثة إني أنا بتدرب على المراية. دائما بحكي ما بدي أتدرب على المراية، أنا تليفوني دائما بإيدي، حط التليفون على الكاميرا وافتح الكاميرا الأمامية واتدرب، تمام؟ طبعا رابع خطوة إني أنا أتدرب على ما يقل من 3 ل5 ساعات باليوم، من 3 ل5 ساعات.
دائما بعيد بكرر إني أنا ساوي برنامج ليومي، ساوي برنامج يومي، وقت خاص إلي أنا أتدرب فيه. تمام؟ ديروا بالكم دائما كانوا يحكوا لنا بالإتقان يوم بدون تدريب الفك بيرجع 7 أيام إلى الوراء. 7 أيام. تصوري أنت عم تتعبي وتتدربي يجيكي يوم ما تتدربي فيه 7 أيام. ديري بالك لو إنه تتدربي ساعة ونص للساعتين. تمام؟ عفوا. طبعا هلا انتم حتسألوني طيب شو بدي اعمل من 3 إلى 5 ساعات؟ ايضا في خطوات انا اعملها. بداية بحضر فيديوهات للحرف اللي انا عم بتدرب عليه للدكتور ايمن السويد، الي او انا المس هنا عفوا، او اي شيخ من الشيوخ او اي اخت من الاخوات. ليش؟ هي حتحكي لي انا هي الفيديوهات اللي بحضرها مو عبث، مو عم ضيع وقت، لا، هن عم يحكوا لي مخرج هذا الحرف، الاخطاء الشائعه، الاليه اللي انا امشي عليها اتدرب عليها لهذا الحرف، الطريقه الصحيحه اللي انا بدي اتدرب عليها. تمام؟ حيشرحوا لي مخرج هذا الحرف، صفات هذا الحرف. تمام؟ 2 انا بسمع صوره، لازم يوميا يكون إلي أنا سماع صورة من الصور، اسمع الأقلية من 3 ل5 مرات ل7 مرات. أنا قلت لكم ما بدنا نروح للصور الطويلة، الصور القصيرة من جزء أما. تمام؟ وأنا اسمع وبنفس الوقت ركز على الحرف اللي أنا عم بتدرب عليه، الكلمة اللي بيمرق فيها الحرف اللي أنا عم بتدرب عليه بركز عليه، إذا كان مفتوح مضموم مكسور ساكن ألف واو ياء، بركز كتير. مو بس عليهم، بركز على نطق المخارج، على أحكام الميم الساكنة والنون الساكنة، على المدود. تمام؟ ثالثا أنا بحضر فيديو ثلاثي الأبعاد لهذا الحرف. مثلا اليوم بدنا ندرب على حرف الضاد، أو أحكي لكم مخرج حرف الضاد. ثلاثي الأبعاد حيرجيني من الحواف كيف بيطلع الحرف الضاد. تمام؟ حيرجيني من الأعلى كيف في استعلاء وفي إطباق. تمام؟ حيرجيني منطقة الضغط ومنطقة الاتكاء. تمام؟ كل شيء. تمام؟ رابعا بتدرب على الحرف مثلا الضاد بالمد الطويل والقصير. تمام؟ فتحة ضمة كسر سكون، ألف واو ياء أيضا سكون. بتدرب كتير، بركز على الحرف إذا كان ساكن، كتير بركز عليه. الحرف الساكن أطول الأزمنة وكتير بده شغل. يعني إذا أنا سألت أغلب الأخوات يقولوا لي وقت يكون الحرف ساكن عنا مشكلة، وقت يكون الحرف ساكن اتدرب عليه قبله همزة مفتوحة مضمومة مكسورة. ماشي؟ أو أو تمام؟ بعدين بجيب كلمات تحوي هذا الحرف، موجود بأول كلمة، وسط الكلمة، آخر الكلمة، بالمفتوح مضموم مكسور ساكن ألف واو ياء. تمام؟ بعده أو قبله. تمام؟ وبعده يعني يكون بالمد الطويل. تمام؟ بعدين هلا بدي اشرح لكم مخرج حرف الضاد. منين بيخرج حرف الضاد؟ طبعا يخرج حرف الضاد من احدى حافتي اللسان، اليمنى او اليسرى او كلتاهما معا، مع ما يحاذيه من الاضراس العليا. طبعا يخرج منها مخرج الضاد، وهو اطول مخارج اللسان، حيث ان معتمده معظم الحافة، يعني بيعتمد على الحافة، على الحواف أكتر شيء، ولذا أخذ صفة الاستطالة. تمام؟ وهو من اليسار أو اليمين بحسب ما يجده القارئ سهل وميسر. يعني أنا فيني أجيب الضاد من اليمين، صح، فيني أجيبها من اليسار، أيضا صحيح، فيني أجيبنا من الحواف التنتين اليمنى واليسرى، أيضا صحيح. بس أنا بنصح الأخوات بالذات المبتدئات، مننا بتزبط معك جيبيها يا من اليمين يا من اليسار، بس يصير ياخد فكك او اللسان آلية حرف الضاد بتجيبي انتي من الحافتين. تمام؟ تدربي يا يمين يا يسار فقط لا غير، حيصير اسهل عليكي لقدام. بلا ما اخذ آليته بتجيبي منها الحافتين اليمنى واليسرى. بداية
أنا بدي أعدد لكم عدد الأسنان في فم الإنسان عند اكتماله 32، وأسماؤها الثنايا. أنا دائما بحكي لكم شغلات ملموسة. الثنايا، بعد الرباعيات، بعد الأنياب، بعدين 4 ضواحك، 6 طواحن، و4 نواجذ، 2 فوق و2 تحت. نحن بنقول عليه أضراس العقل. تمام؟ هي حأرجيكم إياهم. شايفين اللي بالأخضر الثنايا، 2 فوق و2 تحت. بعدين الرباعيات أيضا بالأحمر، 2 فوق 2 تحت. أما الأنياب أيضا بالأزرق، 2 فوق و2 تحت. عفوا الأنياب بالأسود. عنا اللهم صل على سيدنا محمد الضواحك بالأزرق، تمام، كمان 4، 2 فوق 2 تحت. النواجذ اللي هن 12، 3 3 3 3، يعني 6 فوق 6 تحت. بعدين بيجي عنا اللهم صل على سيدنا النواجذ، عفوا هي الطواحين، 6 فوق و6 تحت. والنواجذ شايفين باللون البني، 2 فوق 2 تحت، يلي بحكي لهم الأضراس، درس العقل. تمام؟ هي يعني عدد الأسنان الإنسان في فم الإنسان. تمام؟ هلا بدي أرجيكم. هلا حكينا حرف الضاد يخرج من إحدى حافتي اللسان اليمنى أو اليسرى أو كلتاهما مع يحاذيه من الأضراس العليا. من هيك نحن اضطرينا إنه نذكر عدد الأسنان. هلا بدي أرجيكم صورة أخواتي. نحن عنا منطقة ضغط. طبعا هلا إحدى حافتي اللسان، يلا بالملموس، ها عفوا منكم يعني، ها حدا بيعرف إنه هي الحواف قبل؟ ما بنعرف. هي اسمها الحواف، ها تمام. هي اسمها حافتي اللسان، اسمها حافتي اللسان. طبعا انا وقت بدي اجيب الاستطالة، عندي الحنك الاعلى، حكينا من الاضراس العليا، يعني انا في شيء بده يتعلق بالحنك الاعلى. تمام. هلا نحن عندنا منطقة ضغط واتكاء، وعندنا منطقة تلامس. طبعا اللسان مع الحنك الاعلى، اللسان مع الحنك الاعلى. هلا بورجيكم الصور. طبعا حافة اللسان مع ما يجاورها من الأضراس العليا. عنا منطقة الضغط والاتكاء وين حتكون؟ لا حتكون، دقيقة شوي، زقنا 2، هي الثنايا، الرباعيات، وهي الأنياب، وهي 2 ضواحك. تقريبا بدها تكون، اللهم صل على سيدنا محمد، من الطواحن. تمام، من الطواحن أو الطواحين، يعني منطقة الاتكاء بده يكون لا الثنايا ولا الرباعيات ولا الأنياب. بعد ها هون بدها تكون الثنايا، لا الرباعيات، لا الأنياب، لا. بعد منطقة الضغط والاتكاء بدها تكون اللسان مع الحنك الأعلى. هلا أنا عم بحكي عن الحنك الأعلى. ومنطقة التلامس وين حتكون؟ طبعا من غير ضغط، حتكون من عند الأنياب، عند الأنياب، أنياب ورواعيات الثنايا. هون بده يكون منطقة تلامس، يعني أنا عم بلمس مو عم بضغط، تلامس فقط، تلامس من غير ضغط. حكينا منطقة الضغط والاتكاء اعتبروها الأضراس العليا. هون الضغط والاتكاء مع اللسان، وهون وقت بيمشي بالاستطالة رح يكون شو؟ منطقة تلامس من غير ضغط. طبعا اللسان منطقة الضغط والاتكاء حيكون وين؟ مع اللسان من آخر الحافة هون، من أقصى عفوا الحافة، أقصى الحافة هون، لهون منطقة ضغط واتكاء، منطقة تلامس من غير ضغط، يعني قابل اللسان مع الحنك الأعلى. هي الحواف
هون بده يكون منطقة الضغط والاتكاء مع الطواحين من الحنك الأعلى. وهون بده يكون عندي منطقة تلامس مع الأنياب والرباعيات والثنايا. تلامس من غير ضغط، يعني كأني عم بلمس الشي لمس من غير ما اضغط عليه، لمس. تمام؟ حأرجيكم الصورة. شوفوا هاي الصورة شلون واضحة. طبعا هاي اللسان وهي الحنك الأعلى. ها تمام؟ هاي اللسان اللي باللون الأخضر منطقة الضغط والاتكاء. شايفين هون الأصفر؟ هاد منطقة تلامس من غير ضغط. يا ريت نستوعب هاي المعلومات. الأخضر هاي اللسان، هاي حواف اللسان. هون حرف الضاد، هاي اللسان، حواف اللسان هون منطقة الضغط والاتكاء مع الحنك الأعلى مع النواجذ. هون منطقة الضغط والاتكاء. اللون الأصفر طرف اللسان، شايفين؟ هون منطقة شو؟ تلامس. تلامس من غير ضغط. تمام أخواتي؟ هلا بدي احكي لكم قبل ما اروح لكم لصفات الضاد، بدي احكي لكم اخطاء شائعه. كثير في من الاخوات شو بيقولوا، عفوا، في كثير من الاخوات شو بيقولوا أض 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 أض، بيروحوا بيجيبوها من طرف اللسان. شو دخل طرف اللسان؟ شو دخل طرف اللسان؟ حكينا من الحواف، ها، من حافتي اللسان. تمام؟ هذا خطأ شائع. أول إني أنا بقول أض أض أض. هلأ هون الغلطة الثانية إنه أنا بروح بشد. هلأ ممكن جيب حرف الضاد صح، ولكن شلون بخربه؟ إني أنا بشد عليه زيادة، بشد عليه. شو بساوي؟ بشد عليه وهو ما في شدة. اللسان لازم يكون فيه رخاوة، اللسان رخو، ما اضغط عليه، ما شد عليه. هي خطأ شائع تاني. تمام؟ ايضا اني انا اقول اض. روح شو سايفي؟ افتح مخرجه وهو ما بده يفتح المخرج. امتداد، بده يضل عند منطقة التلامس، امتداد الصوت في مخرجه. إذا فتحته رح يصير في قلقلة. خطأ شائع ثالث إنه أنا روح أقول أض، روح افتح مخرجه وجيب فيه قلقلة. تمام؟ الأرض كتير في هيك أخوات بيقولوها. تمام؟ هو امتداد، في عنا امتداد. الاستطالة امتداد. تمام؟ امتداد الاستطالة امتداد الصوت من آخر حافة اللسان إلى أول عند النطق بحرفها وهو الضاد. ووصفت الضاد بالاستطالة الامتداد في مخرجها حتى تتصل بمخرج اللام. وين مخرج اللام؟ تمام؟ حتى تتصل بمخرج اللام. تمام أخواتي؟ من أدنى حافتي اللسان الأمامية، مخرج اللام حتى تتصل مخرج اللام. تمام؟ أما أنا قلت إض راح جبت فيها قلقلة. هذا خطأ شائع. تمام؟ إني أنا أجيب فيها قلقلة. أخواتي الضاد كتير اعتنوا فيها كتير. هلا حنحكي عن صفاتها ويعني ونعطيكم إن شاء الله طريقة صحيحة لنطقها. طبعا بالبداية عنا حرف الضاد في جهر يعني الإعلان. نتيجة نطق هذا الحرف شو بصير عندي؟ انحباس للوترين الصوتيين وعدم واهتزازهما، وانحباس كثير لهواء النفس، وانحباس كثير. شايفين هذا الانحباس هو اللي أنا بتعذب حتى أجيب حرف الضاد، لأنه عندي انحباس بالنفس. فأنا وقت بدي إجي أنطق هذا الحرف أنا ما عندي نفس من الأصل، أنا ما في نفس من الأصل إني بدفعه. من هيك بواجه صعوبة فيه. من هيك لازم أنا ادفع الصوت،
ادفع النفس حتى يخرج الحرف. ادفع بالحرف لأنه في انحباس للنفس، انحباس للنفس، تضام للوترين والصوتين وانحباس كثير لهواء النفس. من هيك أنا بواجه صعوبة عند نطق هذا الحرف لأنه بينحبس النفس. تمام. أيضا عنا في الحرف رخاوة، اللسان بده يكون رخو، ما شد عليه. خطأ أختي العزيزة، والله أنا كان عندي مشكلة بالضاد. يا الله، الله يجبر بخاطرها. الست يسرا بتحكي لي هنا الضاد معك ظابطة بس ارخي لسانك فيها، هيك قالت لي، ارخي لسانك فيها لا تشدي عليها. ومن يوميتها خلاص الضاد زبطت معي. يعني أنا بقول أنا هذا بستنتجه إنه أغلب الأخوات بيروحوا بيشدوا عليها. ليش؟ لأنه في انحباس كتير لهواء النفس. تمام؟ فهو النفس يعني ما في نفس حتى يساعدهم إنه يخرجوا حرف الضاد. تمام؟ هو في عندي جريان تام لصوت الحرف نتيجة غلق مخرجه، انغلق عند الوترين الصوتيين. لازم يكون في جريان ودفع للصوت لأنه في انحباس كثير لهواء النفس. إذا أنا ما دفعت وعملت جريان تام لصوت الحرف فهو حيختفي نتيجة غلق مخرجه، لأنه في انحباس كثير لهواء النفس، نتيجة انحباس كثير لهواء النفس عند مروره في مخرجه. ليش؟ لأنه ضعف الاعتماد عليه في مخرجه، فجر الصوت معه. عرفتوا ليش؟ يعني النفس محبوس. إذا ما أنا عملت جريان تام للصوت فالحرف ما رح يظهر نتيجة انحباس كثير لهواء النفس. وأصلا نحن يعني بكلامنا العادي ما بنجيب الضاد، ما بنجيبها لانحباس نفسها، فنحن صعب علينا نجيبها. تمام. ايضا طبعا حرف الضاد في استعلاء وفي اطباق. استعلاء ارتفاع اقصى اللسان، والاطباق ارتفاع وسط اللسان. يعني الصاق ظهر اللسان، الصاق بدي لزقه، بدي الصقه، ظهر او اقصى وسط اللسان بالحنك الاعلى. استعلاء ارتفاع اقصى اللسان، والاطباق ارتفاع وسط اللسان، فبصير عندي الصاق لوسط اللسان والحنك الاعلى. بصير عندي الصاق لوسط اللسان والحنك الاعلى. ارتفاع ظهر اللسان الى الحنك الاعلى فينحصر الصوت بينهما فيما بينه وبين اللسان. بينحصر الصوت نتيجة انحباس النفس، بينحصر الصوت. فأنا كيف بدي قوي؟ بالدفع الصوت، جريان تام لصوت الحرف، بدي ادفع فيه بدون ما شد، برجع بدون ما شد. تمام، بدون ما شد. طبعا في صفة الإصمات وفي صفة الاستطالة. استطالة برجع بعيد، امتداد حرف الضاد، امتداد الصوت، امتداد الصوت لأنه حبس النفس، حيكون في امتداد بالصوت. ركزوا امتداد الصوت من آخر حافة اللسان إلى أولها عند النطق بحرف الضاد. تمام، حتى تتصل بمخرج اللام. لساني بده يكون رخو مع جريان للصوت، جريان تام للصوت. تمام. هلا لانه في اطباق، الصاق ظهر اللسان بالحنك الاعلى وبينحصر الصوت، فلازم يكون في جريان تام لهذا الصوت. وايضا هلا الاطباق والالصاق بيساعدني على تفخيم الحرف. ودائما طبعا حرف الضاد مفخم، تفخيمه حيكون بالتجويف الفموي نتيجة ارتفاع أقصى اللسان ووسط اللسان إلى الحنك الأعلى. تمام.
هلا الفرق بين الاستطالة والمد، مع انك في كل منهما في امتداد، مو المد في امتداد، ايضا الاستطالة فيها امتداد. الاستطالة امتداد الحرف في مخرجه، بالمخرج نفسه بصير عندنا الامتداد، مخرجه المحقق مع انحصار فيه. اما المد امتداد الصوت عند النطق بحرفه دون انحصار في المخرج. الاستطالة امتداد الحرف في مخرجه، اما المد امتداد الصوت، انا بدي مد الصوت. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى سيدنا محمد. اخواتي خلي الصوت، هلا انا حارفع باقصى اللسان ووسط اللسان، وبده يمتد الصوت، يمتد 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 عند منطقة التلامس، هون منطقة الضغط والاتكاء. هلا انا روح فكر اخواتي بالاستعلاء وبالاطباق دائما. فكر بالاستعلاء وبالاطباق، وامتداد للصوت لازم يمتد. شايفين الصوت عم يمتد، جريان تام للصوت، امتداد الصوت من آخر حافة اللسان إلى أولها. ضا ضو ضي. تمام. تمام أخواتي، في امتداد للصوت. هلا أنا بحسب يعني اعتباري بقول الامتداد بيكون عند منطقة التلامس. أنا حبضغط واتكئ هون وامشي، امشي لا توقفي، امشي ضلي ماشية بس ما تفتحي. خلي المخرج مسكر حتى يتصل بمخرج اللام، ما بدي افتحه، إذا فتحته حيصير عندي قلقلة للحرف. تمام، حيصير عندي قلقلة للحرف. تمام أخواتي. اللهم صل على سيدنا محمد. شفتوا هذا الصوت؟ هلا أنا عم حاول أجيب لكم إياه من حافة اليمين، عم جيبها من المنطقتين، بس حتى أنا يعني لكم إنه حتى إذا جبتيها من اليمين هي صحيحة. سامعين هذا الصوت؟ هذا صوت الامتداد، صوت الامتداد. تمام، ما بدي اقول اض لا، غلط، انا عم جيبها من طرف اللسان. اغلبية الاخوات ليش؟ لانه شادين على لسانهم، ما في شدة بالضاد، في رخاوة. لساني ارخي قد ما بقدر، ارخي قد ما بتقدري. شايفين هذا الصوت؟ برجع بعيد، هذا صوت الامتداد. تمام أخواتي، واضح حرف الضاد؟ في أي سؤال عليه اكتبوا لي بالتعليقات أخواتي. تمام، لا ننسى نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب، عسى ولعل يستفيدوا من هذه المعلومات ويكون لكم الأجر والثواب. وشعاري هو واجعل لي لسان صدق في الآخرين.